أنا سعيد جدا جدا إنه طلعت من المحكمة الجنائية الدولية في لاهاي في هولندا مع زملائي أبطال السويد الشرفاء اللي موجودين جنبي، بعد ما طلبنا تقديم دعوى شخصية ضد الجولاني على كل المجزرة اللي قام فيها في السويدة. وطلبنا أكثر من هيك، إنه يكون هناك إرجاع فورا كل قرى المقرن الغربي والشمالي، وإعادة المخطوفين والمخطوفات، وطبعا فتح المعبر. هاي كارثة إنسانية، قلنا لهم إذا بكونش، فوافقوا. وفي هناك الدستور بسن على إنه في إمكانية إنه ينعمل شيء مهم للسويدة، ولكن بيتطلب محكمة شخصية ضد الجولاني. فأنا في تبعية هالأبطال اليوم قبل بكرة مقدمين محكمة شخصية ضد الجولاني على هاي المجزرة وعلى الوضع اللي الإنساني اللي موجود اليوم فيه السويدة. ونحن على الطريق إن شاء الله، واليوم نقدم الدعوة وإن شاء الله بتكون نتائج في أقرب وقت، لأنه المحكمة أول مرة بتقول ممكن تقدموا دعوة شخصية ضد رئيس سوريا، ونحن على الطريق وعلى الله التوفيق.